هادشي اللي وقع لهاد الراجل هو والبنت ديالو غادي يخليكم مصدومين. الراجل كيعيش في استراليا، واحد النهار غادي يسمع صوت ديال المراة كتبكي والكلاب كينبحوا، ولكن هو فاش كيخرج ما كيلقاش المراة وما كيلقاش داك الكلاب. هو كيسكن قريب شوية للغابه، ولكن فاش سول الجيران كيقولوا له حنا ما مربيينش الكلاب. وهو فاش قال للجيران راني كنسمع صوت ديال المراة كتبكي والكلاب كينبحوا ما تيقوش، ودار واحد الفيديو باش ياكد ليهم. قبل ما نكمل لكم هذه القصة ما تنساوش ديروا متابعه باش يوصلكم الجديد. نكملوا القصة، ولكن هذا الفيديو غادي يدير ليه مشكل في حياته. خليكم معايا حتى التالي باش تعرفوا شنو غادي يوقع ليه. هو فاش سمع الصوت ديال المراة كتبكي قال مع راسو يمكن هاد المراة خاصها شي واحد اللي يعاونها وما لقاتش وبقات كتبكي. هو فاش هبط باش يقلب عليها ما كيلقاهاش، ولكن الصوت ديالها قريب ليه، كيسمعها بانها كتبكي وفاش كيقلب ما كيلقاهاش. والجيران فاش سمعوا هاد الشيء قالوا يمكن هذه غير الصوت ديال يورونا كتبكي على ولادها اللي خرجت كتقلب عليهم وما لقاتهمش، ومازال لحد الان كتبكي عليهم وكتقلب عليهم. ولكن اللي غريب هناياتي فاش رجع للدار غادي يلقى بنته كتبكي والبيبان ديال الدار كيتفتحوا ويتشدوا راسهم. انا ما بغيتش نحط لكم الفيديو ديال البنت ديالو حيت كاين اللي كيخاف واللي ما كيخافش يدخل يشوفه. دخل ال profil ديالي، اتبرك على الليان، اتبرك على العنوان اللي مكتوب فيه راجل وبنته، اتهبط شوية لتحت غتلقى مكتوبة فيه فيديو، برك فيها وتفرج فيه. واللي كيخاف ما يدخليش، انا كنصحكم من دابا نتشوفوا في قصة جديدة.